وان الحكومة تكون عندها السلطة، ماشي الهمه يطلع يعمل ما بغى وبن كيران يبقى يكذب علينا. لا، حنا بغينا هذا اللي نصوتوا عليه بالفعل تكون عنده السلطة. بن كيران ما عندوش السلطة، وبالتالي الحكومة لا تمثلنا، وهذه الحكومة لا تعنينا، وحنا قاطعنا انتخابات. وديك 45% كنتهموا وزارة الداخلية بالزوار ديالها، لان بالفعل ما كايناش 45% كما دائما دريس باتري وافقير والهمه كيزوروا انتخابات، باقي كيزوروا. حركة 20 فبراير كما خرجنا دائما وباقي غنخرجوا، والمطالب ديالنا واضحة، هو تغيير النظام، هو اسقاط الحكومة. ما يمكنش نعملوا انتخابات هذه ما كايناش في شي عالم، ما كاينش شي دولة اخرى. حكومة باقه وبرلمان باقي، واجي نعملوا برلمان وحكومة، والحكومة باقه. لا، ديمقراطية كتقول نحلوا هذه الاجهزة الفاسدة ونعملوا مجلس انتقالي، عاد نعملوا انتخابات ودستور يكون مزيون وفيه السلطة عند الشعب، ماشي هذا الدستور اللي جابوا ديال الدربوكه ونعم الطروطوط. واش هذا هو الدستور اللي خرجنا عليه حنايا؟ ما خرجناش على هذا الشيء حنايا، حنا خرجنا كذلك باش الشباب يخدموا، ماشي يقرا تاعيا. الا عنده الزهر وقرا، الا عنده الزهر وصرفوا عليه والديه وطلع يقرا، في الاخر يدخل يبقى بيطالي. واش هذا هو المغرب؟ ولاد الوزراء كيقراو في كندا على ظهرنا حنايا فلوس الضرائب، ويطلع يقرا في كندا وفي اوروبا وفي امريكا، ويجي يحكمني انا اللي قاري في ما كذا، وكان كيقطر علينا الماء وما كملتش القراية حيت خصني نخدم على الوالدة، ويجي يحكمني ونعطيه صوتي ويقول لي عملنا عام للدستور. هادشي كامل حنا عايقين بهاد الاساليب ديال الدولة، عايقين بالاساليب ديال المخزن. راه المخزن هو اللي كيحكم، يكذب عليكم كاذب، يقول لكم بن كيران.